سلام البنات ومرحبا بكم في قناة الشيف مانال. نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم في هذا الفيديو راح نشوفوا مع بعض وصفة البغرير بطريقة جد سهلة وبسيطة وبدون اختمار، وهذه الوصفة ناجحة 100% وبمقادير متواجدة في كل بيت. دوك نشوفوا مع بعض طريقة التحضير، تبعوا معايا المقادير. نبداو بسم الله. كيما راكم تشوفوا هنايا عندنا 2 كيسان تاع دقيق ناعم، كاس فارينة، الخميرة الخبز، سكر والملح. نبداو طريقه. هنايا نحطو دقيق ديالنا 2 كيسان تاع دقيق رقيق، من بعد نضيفو له الفارينه كنا صيرناها من قبل في الصيار، ونضيفو لها ملعقه صغيره تاع سكر وملعقه زوج ملاعق خميره الخبز. نخلطو مليح المكونات تاعنا الجافه، نخلطوهم مليح بيدنا كيما راكم تشوفوا هنايا. بعد ما خلطنا المكونات الجافه ديالنا نضيفوا قريصه ملح، من بعد نكملوا نخلطوا هكايا بالفوي، ونبداو نضيفوا في الماء ديالنا غير بالعقل. انا هنايا كيما راكم تشوفوا درت 3 كيسان تاع ماء دافي، وقعدوا تخلطوا غير بالعقل وضيفوا الماء تاعكم تدريجيا باش ما يديروا لكمش لي غرومو هذوك الحبيبات، وكملوا خلطوا معاه كيما راكم تشوفوا هنايا حتى يتجانسوا كاع المكونات تاعنا. كيما راكم تشوفوا بعد ما ضفنا الماء اللي لازم يكون دافي، وكي نخلطوا المكونات كيما قلت لكم من قبل باش ما دير لكمش الحبيبات لي غرومو، وتسهلكم الطريقه باش تجيكم لاباط ديالكم مليحه. وهنايا ما بقات علينا غير المرحله الاخيره اللي نستعملوا فيها البغاميكتور او الخلاط الكهربائي. هنايا نكملوا نخلطوا بالبغاميكسور ديالنا، وباش نعرفوا بلي لاباط تاع البغرير ديالنا راهي متجانسه جيدا تبدا دير لكم دي بول فقاعات صغيره، من بعد هنايا تعرفوا بلي لاباط تاع البغرير ديالكم راهي واجده كيما راكم تشوفوا هنا معايا. بعد ما خلطنا ولا بات تاع البغرير تاعنا راهي واجده نضيفوا خميره الكيميائيه ونعاودوا نخلطوا بالبغاميكسور كيما راكم تشوفوا معايا لهنايا. كيما راكم تشوفوا انا هنايا درت 2 باكيات تاع الخميره الكيميائيه. دوك نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. كملوا خلطوا حتى تشوفوا هذوك الحبيبات. هنايا لاباط تاع البغرير تاعنا راهي واجده كيما راكم تشوفوا، درت لنا هذوك الفقاعات الحبيبات هذوك لي بول. هنايا بعد ما لاباط تاع البغرير تاعنا راهي واجده تقدروا تخلوها تريح لمده 10 دقائق، من بعد تبداو طيبوها. راكم تشوفوا هنايا نطيبوها في مقلاة على نار تكون هادئه، واذا كانت المقلاة ديالكم تلصق شويه ديروا لها شويه زبده ولا ملعقه صغيره تاع الزيت. البغرير تاعنا بعد ما طاب كيما راكم تشوفوا معايا حطيته على حاجه تكون محلوله من تحت باش البغرير تاعي ما يتعجنش. شوفوا كيفاش جا مطيب مليح من تحت وجا بزاف خفيف كيما راكم تشوفوا هنايا البغرير تاعنا كيما راكم تشوفوا راه واجد في طبق التقديم. كيما انايا قدمته هنايا بالزبده والعسل، وانتوما كل واحد والذوق ديالو. كيما راكم تشوفوا لهنايا لحقنا لاخر الفيديو ديالنا. نتمنى كنت خفيفه عليكم، يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، وهذه الوصفات جد بسيطه وما تستغرقش وقت طويل، في وقت قصير تقدروا ديروها. واللي راهو يشوف هذا الفيديو نتمنى تجربوا الوصفه جد سهله وبمكونات بسيطه متواجده في كل بيت، اي وحده فيكم تقدر تديرها. ما تنساوش ديروا جيم كومونتير، فعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، وبارطاجيو مع الاصدقاء والعائله تاعكم باش يستفادوا من الوصفات. تهلاو في رواحكم، سلام.